السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم ويانا حلقة ما مسويها طبعا، ان شاء الله يا رب تعجبكم. راح نسوي فقرة اسمها كاميرا خفية. نروح لاي عراقي نقول له ممكن تعطيني قميصك ونشوف ردة فعله. طبعا وياي الغبي، تعال يمي طه، تعال ها كتلني بالحلقة، تعال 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 تعالوا تعالوا، وياي راح يساعدوني طه. اهلا وسهلا. واحمد ووليد يصورنا. تعال ويانا، تعال تجي ويانا، خلي دي يصور ما يقدر يجي. المهم هو مد صبعك، هيك تسوي هيك تسوي. علاوي بس قميصك اريد انا من خصتك طبعا. لك شي هذا قميص عاجبني علاوي، مضموم لي مضموم العلاوي. بس اعطيك بيه. نروحوا ونشوف ردة فعل هسه هذول البدائيين، خلونا نشوف العالم. السلام عليكم. عليكم السلام. شلون اخوي؟ الله يخليك. بس طلب واحد. عيوني، تفضل. ممكن البس قميصك؟ لان بصراحة حبيبتي وقفت لي وصار 5 مرات تشوفني بهذا التيشيرت القميص. عفوا قمتك انا. صدق؟ طيب يا لا شغلك كاميرا خفيه. عيوني. نعرفه؟ كيفكم؟ يلا لا طبعا. يلا يلا. السلام عليكم. سلام. شلونك حبيبي؟ حبيبي. الله يسلمك، شلونك؟ اقول لك بركة هذا البودي مالتك، بس اشوف صاحبتي واجي. خدمتك حبيبي. هذا هسه بعدين. لا هسه مو هي شافتني اكثر من مرة بهذه. ايوه. لا لا اوقف. الكاميرا خفيفة حبيبي. انا مستني حبيبي. ممنون. مو السلام عليكم. يا حبيبي. شلونك؟ شلون اخوي؟ اريد منك شغله بس مستحي. قول اخوي تفضل. تيشيرتك عجبتني. صديق. بس اريدها. صديق. مو عاد صاحبتي بحديقة الحيوان بس اشوفها. حديقة الحيوان ما عليك؟ اي والله. ليش؟ مو هاي تيشيرتي 3 مرات شافتني بيها. صدق وما عاد غيرها، فتيشيرتك عجبتني. صديق كذب اخوي، ازعل. والله عندي. حبيبي حبيبي. ويا كاميرا خفية. حبيبي. صورت معنا ولا؟ يا ابو خلنا نروح له. السلام عليكم. حبيبي. هلو هلا ورده. شلونك عمرك؟ اريد منك طلب. قول. ودي مالك اقدر اشوف صاحبتي. زين ما انا اريد اشوف صاحبتي. اي تعطيني اياه واشوفه من اكثر من مرة شفت هذا القميص. زين انطيك فلوس من مكانه؟ والله ما اريد فلوس، اريد التيشيرت. اي مو شلون؟ ملابس فعلينا داخل. اعطيك القميص حتى لو ما يصير لك. ما يصير لي. والله يصير لي. ما يصير لي. هسه شلون؟ ها؟ هسه شلون؟ صالون. مضبوط بعطيك اياه. هاي الكاميرا الخفيفة. يلا هذا. مشكور. حلوة يا البغدادية يم خدود الوردية. السلام عليكم. السلام حبيبي. شلونك يا عيوني؟ الله يسلمك. ممكن طلب؟ طلب. اريد بس قميصك، لان اريد اتواعد ويا حبيبتي وشايفتنا هذا اكثر من 3 مرات، فاريد مالتك يعني بعد. لا اخوي تعرف انا مو متواعد وين. هسه اعطيني وعدك، خلي وعدك بس خلي اتواعد وياه وارجع يوم. مو انا مستعجل هم ان شاء الله. مو انا هم مستعجل، بس هذا بس هذا اعطيني هو. بس اشوفني بيه. بس مو متاخر. لا لا ما تاخر صدقت، ولا راح اسوي عليك زحمة. لا اخوي تدلع. عادي يعني البس اروح بيه؟ اي عادي. بس خشفني بيه وارجعك اياه. بس مو تاخر ترى انا نام. شنو هذا؟ صار هذا صار عباي باتمان كاميرا خفيه. السلام عليكم. شلونكم؟ أنا توعدت ويا وحدة، فهالقميص شافتني بيه 5 مرات. عاد تعطيني قميصك؟ ها؟ ليش؟ ما اعرف ابدا. صدق؟ نزعل بس ما لابس شيء جوا. ما لابس شيء جوا. شافتني بيه 5 مرات. زين هسه شو اسوي؟ برايك؟ شو ما تدري شو؟ لا انا اصبر، انا اريد اضرب ابوري. صار لي 5 مرات. اطلع. صدق مو عيب شلون؟ خاف تضربني block. لا تضربك block. صدق؟ من هنا اطلع بالواو ايش فيك؟ يعني هسه شرفك تعطيني اياه هسه. لا ما اقدر. صدق؟ مو ماركة هو ترى يعني. لا مو ماركة. زين تعطيني انت؟ تشير علي عريض علي. يلا شو اسوي؟ خويا هاي كاميرا خفيفة. خويا قميصك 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 اريده قميصك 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 قميصك. قميصك، انا اريد قميصك بشرفك. قميصك، الله عليك، قميصك والله، قميصك بشرفك، قميصك والله، قميصك. اذا اعزائي المشاهدين، وصلنا لنهاية حلقتنا لهذا اليوم. ان شاء الله الحلقة عجبتكم. طبعا اذا عجبتك الحلقة اضغط like، واذا ما عجبتك اضغط dislike. السلام عليكم. عليكم السلام. ممكن قميصك؟ لا، وروح، لا، ولا تمشي علي. مع السلامه.